أهلا بكم. أعلنت هيئة موانئ البحر الأحمر أن القوات البحرية تحفظت على سفينة حاويات كانت قادمة من إيطاليا في طريقها لميناء جدة السعودي بعد اصطدامها بأحد مراكب الصيد في منطقة جبل زيد بالبحر الأحمر، وكانت تحمل على متنها 40 صيادا. وقد قال المتحدث باسم الهيئة إن تحقيقا يجري حاليا مع السفينة المتحفظ عليها بعد أن أسفر اصطدامها بمركب الصيد عن مصرع 13 صيادا وإنقاذ 13 آخرين، بالإضافة إلى 14 في عداد المفقودين. هذا وتواصل شركات البترول والقوات البحرية في البحر الأحمر جهودها للبحث عن هؤلاء المفقودين.